يعني انت تظن زلمة مشير بعرس واحنا مقاومينه وعندنا طابة وياه وناخذ عليه فصل؟ هذا اللي حكاه هو. هاي احنا صبحنا كماشه عماي مو ابو محمد. لا. بهاي قال هو الدلاني، فاحنا فصلنا 500 مليون سيدي. زين اذا هو الرحمن الرحيم. انما المؤمنين اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم تفلحون. سيد يحكي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. اقسموا بفاطمة وابيها وببعلها وببنيها وبالسر المسد عليها. يحفظ خواننا الاجلاء. اليوم جايين النداوات، الندى نداوات. يؤسفني شيخ العفو، احنا هذا متعارف عليها شبودات النداوات الندى اي يلا. اشبيها مشهور. فالمهم جايين اخوتكم وعمامكم. الندى شيخ دار خالي شيخ عمر، اي والشيوخ جايين من دياله ومن بغداد وناقلين جاويدهم وبسيدهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خال الحبيب شرف. وبركاته. الله يسلمك. احنا جينا من دياله ومن بغداد عمامكم الندى. ان شاء الله. اولا نقدم اعتذارنا كل ابو محمد على اللي صار، وحسب ما افتهمناه امر الحديث لكم، بس اللي افتهمناه من الزلمة امر غير مقصود وصار به ملابسات، واحنا حاضرين اللي يرضيكم احنا حاضرين. جايين بخدمتكم بالحمل والزمين. شيخ ثار خالي تبقى وياي يقول احنا جايين بخدمتكم فارشين عبايتنا وخدام البيت العريبي واللي جاويد مال ابو محمد كله. الله يسلمك، الله يحفظك، يا اهلا وسهلا. الله يسلمك. هلا بالسيد وهلا بالسادة وهلا بالندى وهلا بالجاويد الوياهم. خطوة 100,000 هلا ونتشرف بكم. بس احنا عندنا موضوع خاله بعد خاله. خذ راحتك. شربوا شايكم، شربوا شايكم. شربوا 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 شايكم. ترى مو بس انتم اهل دياله. اي. احنا ابو محمد اهل دياله. يعني احنا عزل. احنا اهل عمامكم عزل. عمام خاله ولد ان شاء الله. فهذا موضوع شوية صعب علينا يا خالد. صعب علينا صعب، لانه للمرة الثانية هذا التجاوز يصير علينا. من نفسه. فانا من نفس الزلمة. اذا تسمح لي. لا هو الحكي من حاشا غير مقصود. ما يخالف، ما يخالف. بس احنا واحدة شوي. لا لا شيخ، لا لا جايين فارشين عبايتنا. لا المقصود شنو؟ غير مقصود شنو؟ غير مقصود اللي نعرفه شنو؟ سولفوا سالفتكم. لا. انا اللي عندي السالفة تختلف. شنو هي السالفة اللي اريد تسمع اللي عندك وبابا حسين قبل الترحيب. اللي عندي تفضل. انا الجهات الدكتور خالد تركي. شرف على الراس. شيخ الندى العام. ايه ومن سمعت يا بيت عربي جيت يعني. هم ذول عمل يحكوا ويا بنت عريبي، هذا ثاني بن فالح بن محمد بن عريبي، عرفوا. وهذا شيخ بن عريبي، وهذا محمد بن فهد بن عريبي، كلها بنت عريبي عمي. خلينا نسمع منه عندنا سالفة. حكي غير مقصود انتهى اسماء السيارة قضاء وقدر. اسمح لي هو نريد نسمع منك. غير جزء انا روايتي جزء تختلف. انا قلت لزلمتي خطارنا مدلل علينا خطارنا. قلت له جزء هناك الحديث يختلف. تفضل اسمع، نريد نسمع رواية. قلت له الرواية الاول والاخيرة اللي راح يرويها المحمداوي. بس هو جاكم برواية. جانب رواية. نسمعها منك. والله العظيم قال سيد لا لا سيد لا لا سيد اخرب الفصل وجدك. اذا ما اسمع الرواية وجدك اخرب الفصل. تفضل. هذا غير مقصود. ابو موسى. قلت له قول غير مقصود مش عبادك، شلون غير مقصود؟ ابو موسى، ابو موسى بخدمته اي شيخ. الشيخ مازن انا على محمد وآل محمد. عمامنا احنا ديواننا ديوان مركزي، وقاعدين عمامنا شياب بيت عريبي، واحنا ناس اهل احترام واهل كبير، اللي يحكي كبيرنا احنا ما نحكي. بس الشيخ ايش قال؟ قال جايين على قضية غير مقصود، حدث غير مقصود. نريد نفتهمه بالرواية الشيخ اللي قايلين له شني حتى نقدر نجاوبه، لان احنا يجوز ناخذ فصل حجي. تقول اذا غير مقصود وابو محمد هيك اخذوه من عندي. كذا مقصود ايش ياخذون؟ فالسالفه اللي مسولفين لك اياها والنوم نسولف لك اللي عندنا. تفضل. صلوا على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. انتم من تجونا لدياله احنا نهششكم تهشش. نخليكم انتم المعازيم. تسلم وانتم ان شاء الله من اليوم. اي فانا اشوف شو سولفنا السالفة، واحد طق منك واحد طق، يعني هذه احنا ما وياكم ويا عمامنا البو محمد ما ترى، لان انتم كلكم عمام ومنتجون البو محمد. شيخ مازن وين؟ مهند بن شيخ مازن وينه؟ مازن. هذا والده شيخ مازن. مازن. إيه، شيخ مازن أبو مهند. انا حاكيك الدكتور خالد التركي العليوي شيخ الندى العام. والنعم. الله يسلمك. من جاء احنا جاء على قعدة ولده مهند، فتنا له 20 مليون، مو شيخ، 20 مليون الخاطر شيخ مازن. فاحنا مو انا ما جايكم، فاحنا من نسولف يم ابو محمد نسولف براحتنا. ديوانكم. نسولف براحتنا. لا خنجر ولا تفاق يوقف. لا. على شنو؟ مو اي احنا نسولف سالفتنا. تفضل. الزلمة مالت معزوم بعرس ولد عمته. ماخذ النعيمي اللي لزم اروي لكم اياه حتى زلمته شو يقول؟ يقول ايه هاي اللي سولف لي اياه، واكدت عليه قلت له اكو غير حكي محمد؟ قال هاي الرواية حتى بفاتي هاي، والابو محمد يدرون. ماخذ النعيمي المن العرس النداوي ولد عمته النداوي. منو اللي قايم بالعرس؟ المحمداوي متفضل قايم بكل خلينا نقول تكاليف العرس. نعم. النعيمي ساله قال له هاي شو؟ قال له هذا المحمداوي صديقهم او ما ادري قرابته، وها الله مفضل عليه وش اسمه. يقول غير هاي السالفة ما عندي، وهاي السالفة اللي سولف لي اياها النداوي. انا بخدمة عمامي. فانتم اذا عندكم غير رواية شيخ. سولفوا. شيخ. لا خدمتك انا هسه بخدمة وإحنا عمامي. حاضرين هاي الرواية وغير لا شيخ انا بخدمة عمامي. يعني انت تظن زلمة مسير بعرس واحنا مقاومينه وعندنا طابة وياه وناخذ عليه فصل؟ هذا اللي حكاه هو. هاي احنا صبحنا كم باشا عماي مو ابو محمد. لا حكاه. هاي شنو؟ انا قلت له شيخ. حكي غير حكي. مساك الله بالخير. احنا عندنا بيت مقاد قبل سنتين. ها شيخ. خليني اسال اهل العقوه. لا شيخ كذا وياسر خلينا نكمل. وياسر بس ما رخصتك. شيخ ابو ياسر شيخ عمار النداوي سولفها قدام ابو العطوه، مو سولفها قدامك هذا الحكي. شيخ. وضح ابو علي، وضح. شيخ انا بخدمة عمامي شياب قاعدين انا خادمهم ابنهم راضين علي اسولف اوضح له. سولف عني. احنا عندنا بيت مبارك قبل سنتين. شال من هذا البيت حط بغير بيت. ذاك اليوم مسافرين ببربيل، قالوا يابا شو هذا تفليش ببيتكم؟ قال عم احنا مسافرين ما حد بالبيت، بلغوا الحكومة كضوا هذا النعيمي. إيه. شو انت عمي؟ قال والله حرامي، جايب مقصة وشواكيشه. بيت تايه. اي بيت تايه، اهله بربيل مو تايه يعني فارغ، بس الناس باربيل قافلين طالعين ما بي احد. خالي اقصد خالي. كضوا تعال عمي شنو انت؟ قال والله حرامي. تعرفهم؟ تشتغل وياهم؟ تندرهم؟ قال لا والله النداوي وداني عليهم. البارحة اجى حول عندنا النعيمي، حول فصال وافادته موجودة، انا حرامي واللي دلاني النداوي. لا قال له روح. أخدمك. اي نعم. شيخ هسه 100,000 سالفة يوم يصير ويانا بالشارع، فلان عنده فلوس هم نروح نبوقه. شيخ غير اكو علاس. قصدي الشريكة احنا وياه. خدمته. احنا الخطان احنا مو بس شريكه طالع وياه رايح احنا دليل. شيخ مازن صار له 10 ايام قال ابويا اريد الافادة حتى اقول لهم هذا كلام ابنكم، هاي اللي ردتها انت اللي ما جابوها. هو البارحة مو نحتاجه، والبارحه انت ردتها. شيخ احنا زين، احنا اذا النداوي ما عنده ذنب ليش اخذ من عندنا عطوه؟ الثانية وبعد اعترافات النعيمي عليه، شفتوا الاعترافات شيخ مال النعيمي؟ شيخنا من رخصتك شيخنا، هو ماخذ المحل مدليه، هذا محله. هذا محله وهذا بيته. مدليه هذا بيته. ما قال لكم شيخ طبعا ما يقول لك هيك، ماكو حرامي يصيح بالشارع انا حرامي. شيخ شيخ ابو علي قلنا البارحة نفس النعيمي بالديوان. اشكال قال البداوي هو الدلاني وهو العلس، وهذا تسجيل فيديو البارحة بالفصل. وهو ذيك البوقه ال 200 مليون بيها ودى عصابة، وهسه وداني النوبان. انا ذيك ما مشترك بيها، بس هاي مشترك بيها. انا عمي سولفت لكم مثل كل حديث العمامي بعد ما يسولف. الشيخ سيف قالوا ونعم منه. ضل قاعد. شيخ سيدنا شيخنا، انا على قولك، على قولك وذاتك شو تريد يصير؟ لا ما سمع شيخ ما ولا انت هنا براحتك، هذا وظيفكم اخونا انت. واحنا اخوتكم وناسكم. احنا من يقولون بيت عربي يقولون ديال انتهت بعد كل شيء. انا احكي اخوي الكبير طاهر موجود، اخوتي موجودين، هذا عمي كلهم قاعدين، ومحمد وبيت عريبي هذول كلهم، محمد خزعل مصطفى كلهم بيت منشد كلهم قاعدين، وعمامي محمد. انا اعوذ بالله انا مريض حاط 4 شبكات، وتوني جاي من فصل 5، واحد ميت واربع مصاوب. إيه. هسه جيت. الله يسلمك ان شاء الله. من حسيني لا عارف وطلايب ما فكرت وما اقدر احكي. انا اعوذ بالله من كنت البارحة امانه الله ورسوله، اجى الرجال النعيمي قال ابويا اللي تعاون وياي النداوي، ما قال النداوي. اي نداوي. مو ودلنا المحل وكذا. انا حاكيته قلت له ابويا الساعة 2 ساعتك، ما ساعدنا ترى احنا وياك ما وياك النعيمي، انت شو النعيمي لا نعرفك ولا ندلك ولا سيد شو نشوفك عليك، لا ندلك ولا جارنا ولا شريكنا، انت من وداك؟ قال والله ودانا النداوي. يعني حطه بسيارته وداه شوفه؟ نعم، قال هذا بيت فلان وهذا بيت فلان وهذا محلهم. انا قلت انا جاي اكمل لك شيخ. قاعد رئيس شيخنا. ابو على الراس، كلكم على الراس، كلكم البنقولين على الراس. شو احنا ما تقول لي ما عندنا حرامية؟ احنا ما عندنا حرامية، وعندنا اكو عشيره ما فيها حرامية، كل شيء فيها. والله الشيخ الفاضل انت لا تختلف من واحد يحكي، لانه اكو موضوع احنا مخطوطين منه، وهو انه قبل ما بيوقين احنا قبل سنتين نفس هذا البيت 200 مليون، امانه الله ورسوله ودعاة رسوله 200 مليون، وهذول نفسهم هذا مو مرتين تصير الجسره شيخي، انت الجسره مو مرتين الجسره. هسه احنا ما جاي نحمل الناس نقول احنا يا النعيمي النداوي، اكو اعترافات شيخنا، اكو اعترافات. هسه وزلمتكم ترى انا اللي ما خليتهم يحطون محامي، وانا اللي منعتهم من مراجعه الدعوة. ليش؟ قلت ما اريد اذي انا، قال النعيمي امه دخلت عندي شيخ، قال دخل الله دخلتك والرحمة هم زينة، فلا خليت يعطون محامي ولا خليت يدفعوا قضية. انا ردت انه الملمها بس للاسف ما اجاني لا النعيم ولا النداوي، جاني الدرب الحق. هو لو كان جايني باول ايام انا كان كفيته، كان طلعته، حتى طلعت شنو ما صايرة هي؟ صايرة. لا والله، بس ايش خلونا؟ خلونا احنا تدري، خلونا نواكب ونواصل. انا اخر شيء وصلوا مصرف، المصرف وداعة محمد قلت له ما مرخص بعد 30 واحد، قال كان منا اقول 200 مليون ومنا اذب فلوس، وهذول اثنينهم هم نفسهم اعترافات. هسه مو قال الراوي ولا بخ اسمه ولا بختي ولا بختك اخليه. لا انا والله هاي سمعت. شيخي الفاضل اعترافات، فانا ما اريد اكور لك الحكي. هذول قاعدين اخوتي وامامي وكذا، وانت براحتك، احنا نحطها ببختك. لا بختكم والله ابو. شو تقولون؟ انت ولد عربي. طايحة طايحة. لا ظلت اخوي حتى 200 مليون انا. ابو مهند. اكمل ابو كرام. نعم اخوي انا لك، انا اريد اسهل الامر عليك. انت من تجيني تقول لي يابا نعم الخطا خطأي والغلط غلطي شيخي سيدنا، وانا ابويا صايرة بالعرب ما صايرة، وجايك ابن عربي وجاي ابو محمد. انا هم خاطر ارضي زلمتي، هم ارضي لان زلمتي يقول لك جات شيء. خلينا الشيخ. تفضل انا بعد ما عندي شيء. ابو مهند على محمد والي محمد. والله بس عندي كلمة بس من لطفك، انا بعد كلامي انتهى ما ابي حيل. الكلام ابلغونا مخولين ابو كرار، انت مخولين سيف. خلي سيف هذا سيف هذا مستمع. صلوا على محمد وال محمد. انا من رخصة عمي دكتور خالد عندة عمار مطلق التركي اليوم. عمي اليوم احنا نقدم اعتذارنا باسم كل عشائر الندى وباسم المنقولين، احنا جايين وجايين نرضي، اليوم احنا من طين فرش ومحاولين على ذنب، صح ولا مو صحيح؟ شنو اللي يرضيكم احنا حاضرين فيه. اما اذا ظل النداوي انعمي، لا والله احنا ونعم، انتم ما يبكون شيء، صح؟ جزاك الله خير. سولفوا سولفتكم وان شاء الله انتم خيرين وطيبين. شيخ كل الهلا بيكم. الله يسلمك. انا اسال بالعقوه. عمي انت كم مرة جيتني؟ واجد. ايش بلغتك؟ افضل الاعمال الصلاة على محمد وال محمد. ويا بعد ما نرجع يا رحم الله، بعد ذنب وسيلة. التوضيح شيخ، التوضيح رحم الله والديك. شيخ عمار احنا قلنا لك تسولف عن ابو. احنا كلفونا بالعطوه شيخ. ابو عقيل الرفيع كانت عندكم فاتحة ومتاخرين واخوتنا الحميد والناس ملتمه انتم واهله، وجينا يم شيخ مازن قال تفضلوا صاحب جماعة، قال خلي يجون جماعة الحج يقعدون هناك يا شيخ عمار، وقعدنا قلت له اكو شغله ترى جايين عليها، شغله عند الندى. قال لا داق باب ولا اعرف النداوي ولا هذا، النداوي عنده ذنب والنعيمي اللي ذاكره بالدعوة. تمام هذا الحكي؟ تمام شيخي؟ ايش تردون؟ صار هنا الحكي عطوه، ثبتت عطوه مال ذنب وكتبتوها وصورتوها. انتم الناس ايش قلتوا؟ خلف الله عليكم، قلتوا اذا اجى الندى وتعاون معنا وقال وهذا احنا نكون مساعدينه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من جبت الفرشة قبل كم؟ صحيح الخميس. اي نعم صحيح. على محمد وال محمد. شيخنا هذا التليفون دقيت عليه. شيخنا يما ابو مازن انتم ابو محمد صراحة انتم دستور الحكي، انتم دستور للحكي. احنا اليوم تعجز لساناتنا من نوقف يم ابو محمد وبالذات بيت عريبي. انتم اليوم دستور الحكي وهاي الزلم كلها هي قضاء، انتم اللي مرتبينه واللي مسوينه واللي تردونه، احنا جايين بخدمة. السلام عليكم انا من جاي اسال هاي الاسئلة، ها؟ اريد اوضح الحكي، اريد اوضح الحكي للشيخ، لان الشيخ ما قلت له غير رواية، مو صحيح؟ نعم. عمي تحضر طبختك من اجت قبل 3 ايام، ايش قلت لك النداوي؟ صحيح. ايش قلت لك؟ شنو قلت لك؟ في شنو الصحيح؟ يعني شو يقول؟ انا قلت ايش قال لك؟ قلت لي اكد عليه، اكد على النداوي على الاحتراف مالاته. من اللي وياه؟ متاكد من زلمته؟ متاكد من زلمته ولا لا؟ سيد غني. هاي الخميس. سيد غني انت جيتني وجبت من النداوات وقلت لك هلا بيك. ايش قلت لك؟ قلت لهم ابوي ايش حكيت؟ مو موجود عمي؟ مو قلت لكم عمي ترى ابنكم عنده احتراف؟ اخوه موجود. اخوه موجود. انا جوني النداوات وقلت لهم تجون وياي يسمعون باذنكم. وقعدت ويا الشيخ ثار ويا جنابك. نعم. كانوا خوالي ابو محمد هم موجودين. نعم. زين؟ وقلت لسيد غني يجونا ان شاء الله. الناس من اللي ودى؟ إيه، طبعا انت قلت هذا الكلام، قلت لك بعد الرجل انسجن وهم يقولون احنا فارشين عباية هذا واحنا بخدمتهم، واحنا جايين اليوم بخدمتهم. سيد انا خدمة السيد وكل الديوان، افلح من صلى على محمد واله. البارحة من حول النعيمي نشدنا نجده، قلنا له نريد العلاس اللي دلاك علينا، قال دلاني النداوي. قلنا له عمي من تعترف انه يخف حملك، انتم عندكم واحد تقولون لنا ابوي اللي وصلنا لكم شلون؟ دلاك ذكر لا ذكر، قال حطنا بالسيارة خدمتكم، وداني للبيت ووداني للمحل ماله. توكل على الله. انتم زلمتكم عنده علاس، عنده واحد مشترك وياه قال لنا عليه حتى نخفف الحمل عليه. ما عنده، سالتوه واحنا وصينا اهل العطوه. انا زلمته يقول انا الله ومحمد وعلي، انا بالعرس سولفت هاي السالفة، غير هاي ما عندي. قلت هذا الزلمة شيخ هالحكي ما يخلص. طيبة. شيخ والله عمي بيني وبينك العباس، لا اظن يوم من الايام على فصل. خلنا خدمك حج رحم الله والديك، خلنا نكمل خدمتك. ندور قضية بيها باطل او نرضى بها العمامله، لو احنا راس العرب راس ال محمد نرضى القضية باطل، حج ما نخلص. انا ابو عرين، انا ابو عرين. حتى بالتدوين اللي هذا مالته قضائيا وبدائيا، ها سال الضابط التحقيق قال هذا زلمة وياك يعني رايح بايق مدليك، فقط الكلام اللي قاله تفضل في الدكتور. والله شيخ مازن، شيخ مازن هذا زلمة حالته زينة. شيخ. منو علمك عليها حالته زينة؟ علمني النداوي. بالعلم. حتى تكون بالصورة، اما حكيكم انت شيوخك قاعدين. هذا تصوير اليوم ابو شيخ ابو عرابي تفضل، واحنا جايين نرضي، تفضل. شيخ احنا حتى بعد نطب فصلنا، احنا وحده المنهل عندنا شاهد عليك النعيمي ابو الجريمة القام بالفعل. عم انت شلون تعرفنا؟ قال جاب لي النداء وقال هذا عنده فلوس هواي، هذا بيته وهذا محله. الثاني وبعد لا دقينا النداوي ولا تزامطنا وياه، هو اللي جانا واخذ عطوه والطفرشه، كلهن هذني هو اللي سواهن واحنا مثبتين. وحتى بالتحقيق احنا ما رضينا، شيخ مازن منعنا، قال لا تتصرفون ولا تسوون، يابا هذا الزلمة شريكه، قال لا هذا جتني امه ودخلت عندي بمضيفي وانا قلت لها انا هون الامر. على ام النعيم وعن النداوي على ام النعيم. ما شايفه ان شاء الله ما اشوفه. انا جمال شيخ، احنا شيخ مازن البارحة هو طلب الفصل واحنا بخدمته نستمع له. قال وجاب عمامنا حلفهم ايش كثر مخاسير كان؟ قال له بحظنا بختنا 40 مليون، قال بخت بضبط الله 20 عليكم يا النعيم و20 على النداوي. بالنسبة هذين المخاسير على صفحة، احنا مبيوقين سابقا. الزلمة هذا اعترف قال انا اللي موديني النداوي بالبوقه الاولية، هاي البوقه قال بس دلاني لا اشترك وياي ولا باق، قال هذا عنده فلوس. لا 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 لا، هو يقول هذا النعيمي قال الاولية هو موديهم عليكم وهو كذا، احنا ما عندنا دليل عليه بالاوليه. بهاي قال هو الدلاني، فاحنا فصلنا 500 مليون سيدي. زين اذا هو بايعكم شيخ ابو عربي، ابو عربي ناخذه من باب المنطق، احنا همين نريد، تدري ليش انا اناقشك؟ لان انت ولد عربي، ولد عربي خلينا نقول تاريخه تاريخ سيد، خلينا نقول عليه، ترى السيد هو شنو؟ السيد اللي يحفظ تاريخ اهله وابوه واجداده. انا من اناقشك لو غير واحد ما ناقشه، بس انت من قلت ولد عربي لا والله ناقشك. زين هو من يقول لك انا ما وداني بذيك البوقه النداوي، وداني بهاي البوقه، لعد هو شلون باكم ذيك النوبة ويندل؟ ذاك مو هو اصلا ما مشترك بيه شيخ. ابو عريبه ابو عريبه. نعم. هذا بخير. تفضل. النعيمي ما قال هيك، قال اللي داوي اللي دلاني، بس انا في البوق الاولية ما مشترك، النعيم ما مشترك. النعيمي ما مشترك حجي، لا هو عشان اشغل الريال ما مشترك. لا هو لا لا يقول انا ما مشترك بالبوقه الاولية، ذيك الاولية. سيدنا فصل. افلح من صلى على محمد وال محمد. اولا رحم الروح صالح الجاسم. الله يرحمه. ورحمة روح اخيك المرحوم الطاهر بن مختار. ورحمة على روح عريب ابوك. احنا اليوم هاي الناس جاية من ديالى، وهاي الناس تدري شيخ محمد وروح سيد رحمه وحق اريد خوارك تسمعنا. احنا صار لنا بغداد جبنا عريه تقول 60 سنة. يعني على هالسيد الضالة يدي وعلى هالابو سيد رحمه وعلى هالعم سيد ناعم، 60 سنة صار لنا، وانا هسه مواليد 68. الله شاهد الندى او النداوات ما فد يوم لقينا بشيخ عندهم. هذا الرجل لواء ركن، هذا الرجل لواء ركن عسكري ومعروف ومحترم، هذا رجل عمه، وهذا الرجل اخوه مدير عام ابو علاء ايدك خلي يشوفونك، هذا الرجل اخوه مدير عام ومن عوائل، انا قلت الشيخ عمار من عوائل تعجبنا انه طلعت هالمشيخ هاي. فاحنا جايين خالد رحمه الروح اخيك، انتم تعبانين، احنا جايين بخدمتكم، شنو تريدون؟ سيدنا اولاد انبياء شذوا من الطريق وطلعوا. اي بعد احنا بعد سيد خلينا نطيح من فصلنا وخلينا نوجبكم. تفضل باشا، تفضل شيخ وباشا. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. احنا بس الباشا شوية ما نرضى واحد يزاودنا عليه، بس جدنا عليه باشا. هذا والنعم على الراس. باشا انا حاطه الله حاطه. ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. شوف الآية الكريمة، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. انتم يا عمي هاي حقيقة، مو احنا جان زامط بيها ولا جان نعطيها اكثر من ابعادها، لا تاريخ. انتم ابو محمد تاريخ مشرف. انا عشت بالجيش من 72 الى 2003. زين والله اللي لاحظته بحياتي العسكرية بأنه تتحدد القيم والأخلاق إلى جانب الناس الطيبين الشرفاء في العراق وفي على محتوى المنطقة، مستوى المنطقة. أنتم لكم حظوة بها كبير، ولكم يعني حصة لا يهان ولا يقدر واحد أن يغطي عليها، لا بأسلوب ولا بديباجة ولا بفعل. هاي حقيقة أنا ما جاء آخذ غير المنحى اللي أنا أريد أوصله لكم وأنتم على بينة. فاللي أرجو رجاء أخوي والتماس أخوي، هذا التاريخ التماس، الالتماس تعرفون شنو معناه، هذا التاريخ حافظوا عليه. ترى أنتم دعامة وحق أمير المؤمنين، أنا أبو ذي الفقار وأنا أبو علي المرتضى وأنا أبو المجتبى، هاي أولادي ذولا ثلاثتهم الحمد لله ضباط عقداء بالجيش بذاك الزمن، مع احترامي للقيم السائدة الطيبة بذاك الزمن، هاي أسماء أولادي. فإحنا من يعني متعلقين بآل البيت خاصة، كنا الندى، كنا الندى. فاللي أريده منكم واللي أطلبه منكم مطلب أخوي بحت، وتسجلوه بتاريخكم المشرف. زين، تاريخكم المشرف. واني بصراحة واعوذ بالله من كلمة اني، والله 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 راح ازامط بيه. الله يسلمك. وافلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. علي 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 شيخ، بس هاي بس هاي بس هاي صغير وهاي درجنا. اي احنا انا خدم الشهرين، هاي الاحتياط الشهرين، هاي الاحتياط الشهرين كنا احنا خدمناه بال90. هذا الزلمة اعطيته كتاب، قال لي روح تلقى الكتاب يم سيد رحمه. هذا الزلمة والله كان عميد ركن ذاك الوقت. زين، فالناس هاي اهل سيد غني. اي ان شاء الله ما يكون بس المعروف والطيب. توكلوا بالله، توكلوا بالله. بعدين نسولف انت حق عليه. الحكي خاطر نحتاجه. الحكي نحتاجه باعتبار عمنا وشيخنا. سولف براحتك. وابن عمه موجود. احنا نسالكم على سلمان، منو سلمان؟ سلمان منو؟ بن داوود بن دياله. سلمان بن داوود. هذا منو؟ مشترك بالقضية. يابا احنا هاي القضية ابو ياسر ليش تردنا عليه ابو ياسر ابوي؟ احنا ما عندنا موضوع نحسب شنو هاي؟ هو شايل امك. طلعنا بعد من هذا. ما نعرف سلمان. لا هذا يصير خاله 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 ولد هم داوود. وباكر هذا من يصح خبص عليه، خبص عليه شو خاله احنا فصلناكم. عرفه يا الحج عرفه. حجي عرفه. شو يصير منه؟ شيخ حجي عرفه. نفس العشيرة. شنو شغله هذا؟ يشتغل ويا ولدنا هذا، هو اللي جاب منكم. شيخ بعد رسمي هذا الرابط. شيخ عمار، شيخ عمار. هاي مسروده سولف وهي عمار. شيخ قضيتنا احنا مكور، بعد لا يطلع سلوان ولا يطلع هذا. قضيتنا مكور، احنا طلبنا 500، مخاسيرنا 40، قلنا 20 النعيمه اخذناها من عده و20 من الداوسي. السادة بيت رسول الله لهم 100، وكل اللي جاويد المنقولة وياكم لها 100، واهل العطوه لهم 50. سوي ولا سوي؟ هملت ابو عريبه، هملت هاي هم 100. جيبوا لنا رايه بعد. والله 200. عود انا سويت فيها قربة. يا من اهتديتم بنبيكم محمد، سيروا بهدى نبينا تعظيم ما إن ذكر في مجلسه، فسلموا عليه تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. شيوخنا بيت عريبي طبعا احنا شيوخنا، احنا كل احنا بخدمة. بس احنا الساعة شفنا الشيخ والدكتور تفاجأ بالموضوع، الظاهر عمامه مسولفين له غير سالفة. لا هاي سالفتكم يا والله ماكو غيرها. واقع حال شكل واقع حال شكل، ولما اجى بيت عريبي تقشر. لكن هذول زعماء ال محمد وشيوخ العامين لا يمكن يحطون بختهم جوا رجلهم ويدوسون. مستحيل. ولا تتصور يجون ينقلبونك ويحجون وياك ويقولون لك هيك وهيك وما متاكدين من عندهم. خالي لا. اهم الشيء العموم تكريما واحتراما. خلينا احنا اقول لك احنا نعرفكم، كل ما نعرفكم عموم كان ما خليناكم قعدتوا ببعض، انا حاكيك اياها، احنا الباحة جن نعيم اذا ما جاب شيخ العام ما نرضى وياه. هذول شيوخ ال ابو محمد عمي، ولازم تجيب لهم هم شيخ. حق مشروع. لكن احنا شفنا الشيخ تفاجئ بالموضوع ومسولفين له بعرس جاي، لا مسولفين له لاقينا بالبيت ولا كذا ولا كاضينا ولا اعترافات علي ولا دولة، هواي اكو موضوع فيها. وهسه الشيخ عمار هم سالك قال لك تعرف سلوان؟ ما عرفت عمي الولد يعرفه ما اخوه، يقول لك إيه؟ يقول لك ابن خاله، وابن خاله هو كان يشتغل، وابن خاله كان يشتغل ويانا، وابن خاله هو سوى كذا. احنا ما نريد ندخل بالموضوع. لما ابن عريبي سالك قال لك انت شكلها مكبر لو عندك علاس، قلت له ها؟ قلت له لا انا اشيله بعد مكبر علي. احنا لما حاكيناك هيك مو بشيء، هو على مود هم يخفف الحكم من عندك يا شيخ. الباحة النعيمي لما قال انا مش وحدي، قال انا وياي واحد، انا وشو هدف على ظهره بالجبل، صارت الامور طيبة. مو احنا نريد نخفف الحمل من الدار لان تربطنا علاقات. وانت الشيخ مازن هسه يقول النداوات نروح انا يخلوني بكيفي وكذا ويسولفون وياي. فاحنا ابو عريب اخوي احنا نقول الشيوخ الجايين عندنا مصرف 20 وهذا 20 ثابت، صح لو لا؟ يشدون رايه على رضا بيت عرب يعطونها لهم وهم وبختهم بعض. ليش احنا نطول الحكي وجيب وطق وطيح؟ انا سلمت على الديوان، صليت على النبي وسلمت على الديوان، جنابك كنت تخابر. المتحدث شيخ ناظم عبد الله ياسين الثويني من رؤساء ابو بكر. نعم. قبل شهرين او ثلاث اكيد شيخ عمار يعرفني، وجاني ببيتي ووجبته. نعم صحيح. جاب الشمري وجا وجبته، قلت له انت تفصل وانا البس. انت هسه ما عرفتني. هسه رجعت الذاكرة. اي صحيح شيخ. السادة الجوابر لهم علاقة وياكم خاصة. واحد من ربعي لواء ركن خطفوه شارع فلسطين، وصار القاء القبض من وزير الداخلية شيخ مازن. شيخ مازن الحديث الك، لا الحديث الك. لا هو انا الك كل الديوان. وجنابك والله سيد مرة، وجنابك خابرت على الشيخ طلال، وشيخ طلال خابرني. صحيح هذا. ودزيت اكو من يمثلك اللي هو شيخ مهند ابنك، وجاء قعد قبالنا، قلت له انت عزاوي تقعد قبالنا تعال يمنا قاعدين المشايخ. الفصل مالنا 150. تخابر هسه شيخ مهند تخابروه. احنا ما نخابر خالي. دقيقة خلك اكمل حديثي، اترجاك اكمل حديثي. هذا الكلام صحيح، انا حاضر بالفصل. انت حاضر. اي نعم. وقعد مسدي قلت له جاي شيخ مازن بعريبي، انت تمثله وهذا انت تفصل وانا البس. من 150 25 صارت، وانا هسه جاي عليكم. شنو حق حق عليك هم؟ لا بيدك الحكي. هذا ما بحكي سيد احمد جابر. انا حاجيتك قلت لك على الرضا وطيناها. عربي صل على محمد وال محمد. لا على الرضا قولها على الرضا على بطيها. صل على محمد وال محمد. عربي الامام الصادق سلام الله عليه بس طول المجال ابو كامل عمامي. الامام الصادق سلام الله عليه يقول من لم يجد سبيل الى ذنوبه فليكثر من الصلاة على محمد وال محمد. اليوم استشهاد الامام الحسن واربعينية الشيخ فالح بن عريبي جريبه خويا للامام الحسن والشيخ فالح بقبره. اريد فالح اليوم حاضر بالديوان، وجب الشيخ فالح وانا قاعد. يابا الله يساعدك احمد والدي. شد على رضا بنت عريبي عمي، شد على رضا بنت عريبي وطيناها. وين يا شيخ هذا يا شيخ لا ابو عريبي يجسم. جسم ابو عريبي. هم انتم براحتكم، وش وقت وش وقت تريدون؟ ترضون براحتكم. شيخ عمار والهواء. انا هسه. انا ابو موسى، ابو موسى. قال اوديك على عمامك وانت وعمامك. ابن عمي، ابن عمي. ذيك خلص. عليك، احنا للساعة اليوم، احنا للساعة هسه. انا اللي ما مودع داوم، كل ما يجونا اهل العطوه وكل ما يخابرون علي، حتى اليوم خابرني فاضل بن عباس بن محمد، مخابره سيد غني، انا اعرف الربط. صحيح. مو مخابرته؟ لا، عصام صديقي. وخابرني. عصام وانا. وخابرني، خابراني الشيخ بدر، وانت جيتني نفسك عصام، ايش قلت لك؟ مو قلت لك روح على ابنك بالسجن عمي وشوف لي شنو اعترافات وشنو تحقيقات وتعال لي، جيتني بعد؟ ها؟ قلت وجهك وروح. شيخ عمار. بس عمي الله كلام الله وبخت عريبي وما شيخ مازن ومترجيني ما نتوسط على هالقضيه وما نحط محامي، لا والله كلها اجيبها واحط وبخت عريبي، بس ما بخت عريبي. شيخ عمار. انا برخصتكم يا عمامي، برخصتكم. شيخ عمار. اولا برخصتك خباز، اولا هذا الزلمة ابن عمنا، ابن عمنا جاينا من دياله، برخصتك البكري، ابن عمنا جاينا من دياله. عمي طايحة 25. لا 50 الطيحون شيمونه قدام العرب. ابو حسن. والله روح عرب روح طالع. اسمح لي. التمسح هذا شيمونه، هذا جاي. اسمع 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 اسمع، 25 طايحة له 25، شيخ شياع مخابر شيخ عمار هم طايحت له 25. شيخ شنو رايك؟ واحنا عمامك يمكن تقدر بينا القادمة. انت خلنا حاكيك شيخ، شيخ شيخ خلنا اقول لك حكاية. انت مقابلك شيخ مازن، انا ابنه ما اقول انا مقابلك العفو. وعمي شيخ ثائر وشيخ محمد خزعل وعلي محسن بن فعل بن عريب، هذول عمام الشياب. وحجي ناجي العريبي مهم هم قباله لو لا؟ حجي انت شو رايك؟ وان شاء الله اوعدك وعد ما تطلعون الا راضين كلكم. ابو عربي. ماشي. الله بالخير. الله بالخير. انت وجبت العالم وافلحت، بس انت اعمارك صار لها يومين، 3 ايام، 4 ايام، 10 ايام، 15 يوم تعبان وياك. تستاهل ال ابو محمد تطيح لها. طايح على ال ابو محمد 25. شيخ شو رايك؟ بعد ثاني. عرض عرض عرض، ما عليك، شنو ما عليك، عرض. شيخ ابو عريبي. شد عرض. شيخ مهند بن شيخ مازن يعني 80 مليون، وشيخ احنا لقبناه. 10 ملايين، هو يعني 25 25 يعني 25 ويجيب حكي. شيخ الرد. دكتور خالد. شيخ مازن. خلي يقول الشيخ. على رضا ابو محمد، على رضا ابو محمد. على رضا ابو عريب والابو محمد. هو الشيخ مازن. شد على رضا بيت عرب. خالد ستار. فيها مجال. ابو احمد، خالد ستار ابو راجل قال بس مخولينك احنا عندنا مصرف 20، بس اعطيني مجال، بس اعطيني مجال، بس اعطيني مجال. بقت 20 25. اي نعم. بس بقت ال 20. لا لا، 25. لا، عندي 25 والله. قطع، ما حد مطيح عمي. ولا قصدك خالد، ولا قصدك، ولا قصدك. شيخنا خلي يكمل الشيخ. كمل دكتور، خلي يكمل. دكتور، انت جيت من هناك لهناك ونزلت، هذا مضيف. الله يعزك. السادة والجاويد كلها على راسي. الله يسلمك. ومن عمي العزاوي على راسي. بيش تريد انا حاضر. الفصل فصلك. الله يسلمك. الفصل فصلك. الله يسلمك. هذا معتدين عليه مرتين، وهذا زلمتك هذا وضعه. انت شو تريد تحكم بيناتهم وانا قائم. الله يسلمك. ما اقول لك ولا ردك. احنا نطلب المروة منك. حتى لو ادفع من جيبي المخاسير انا ادفع. والله وهاي رايه العباس، رايه رسول الله. لو ادفعها من جيبي الاسلامي ولا اخلي بخاطرك. خاطر الجاي. شيخ هاي ابو مازن. ياسر عمار، هاي سيد ابو حسين. شيخ بشادة القاضي شنو ابو رايد. شيخ مازن. فصل بالندى. القاضي فصل ستار رضا. بالندى. حولوها مو ابو محمد، مو ابو محمد ولا البيت بيت عربي، حولوا من ضمنهم جايز لما من عندكم. ايه سيف حولها يم السيد. بس وانا قبل لا تحولها، قبل لا تفتحها السيد، انا بخدمتك. خلينا نحول السيد. شيخ بخدمتك. شيخ. عيني. الزلمة جارنا. نداوي؟ لا. لا. الزلمة جارنا الضابط اللي لزم النعيمي. ها اي واحد من الندى يتعرض او يوصل، انا كنت مو مودي له خبر او يعني حاجة تعرف. تعرض منه الشيخ بس. حرام النعيمي من انكر كفر ولا جارنا الضابط. احنا ما زيونه. ما ندري. ما ندري احنا ما نعرف. يعني قصدك يتعرض للضابط؟ يتعرضون للضابط. ترى زلمتك اي واحد من الندى يتعرض لزلمتنا فصلنا منفي وفصلنا وطلباتنا جديدة. نعم. محمد اول زلمتك اي واحد من ربعك شيخ ما يتعرض. لا اي نداوي يتعرض للضابط. اذا سمحوا لي، الضابط جارنا، وجارنا هو الكض الحرامي. جارنا ممنوع واحد يتعرض له، اذا تعرضتوا الراية منكوسه واحنا قوم. بعد احكي لك صار. اللهم صل على محمد وال محمد. شيخ انشدت الراية، شدها الدكتور شيخ ثار، شد الراية على رضا الطرفين، انشدت ب 20 مصاريف. ال 20 ما عليها رايه محفوظ. ما عليها رايه، وفصلنا 25. عمام رايهم يقولون احنا بيت عريب وال محمد فصول ما ناخذ، لكن هذني مقاسينا ناخذ، احنا ببلاش وذول بس المقاسيم. تسلم. اكراما لكم وجيد. تسلم. نعم منك شيخ. تسلم. وانا بعد حلو. انا خادم. مخاف يقولون هيك وهذا ما يصير. انت قلت انا خادم. نداوات شيخنا. شيخ عمار. انا بخدمتك شيخ، بس انا اوصلك على خدمة اخوي. بالنسبة لسلوان الاجراءات القانونية ماشية عليه. لا مو قلنا هسه. لا مشاكل. نداوي هو. ماشي. لا سلوان ماشي عليه. يعني سلوان هسه اعترفوا بيه شيخ؟ ما معترفين بس. لا انا سالت وما حد جاوبني من عندهم. ما حد جاوب. انت قلت انا سالت لك عليه. احنا سكتنا على كلام. سلوان اعترف عليه بحر النعيمي بالشادر. منو اعترف عليه؟ النعيمي بحر الشادر. اعطيك يا شيخ؟ صور. لا شيخ اعترف عليه، قال جابني فلان وياهم العارس سلوان. محمد سلوان. محمد سلوان. سلوان كان يشتغل عندنا حجي. شيخ كان عندنا يشتغل. شيخ هو العلاس الرئيسي. سلوان نعم. دكتور. هذا الاجراءات. سلوان شيخ بعد شال هذا ابوه العام. لا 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 ما شال. لا ما شال. لا ما شال. شيخ سيف فاضي. سلوان ما تعرض، واحنا خلوا الاجراءات القانونية على سلوان. سلوان الشيخ سلوان ما اعرف، بس اعطيه المجال. ما اعرف بس اعطيه المجال، بس اعطيه المجال. ما يعرف عمامه؟ لا شنو السالفة؟ شيخنا. نعم. عيني. نعم. سلمان شو اسمه؟ سلوان. سلوان نداوي ولا مو نداوي؟ مكور، كلها مكور. لا شلون مكور؟ شلون؟ ما يصير مكور شلون؟ لا حد يحكي والدكم، لا حد يحكي. قاعدة حلوة وقاعدة مركزية، والناقة شيوخ بيت العلوي من قاعدة، رجاء منكم تكتمون صوتكم. هو هذا عليه مكور يصير الحمل ثقيل. يا شيخ يا شيخ احنا اكو دعوه على الولد. الذي يسولف خلك. لا لا شيخ. وكل وما وكل بعد. والله وصلى على محمد وال محمد. شيخ علي. بس احنا ذكرنا اسمه سلمان. هسه مو ذكرنا اسمه. هسه راح يصير. شيخ خلاص لو كله يوقع مشتهينا والله ما يعرفون الجماعة، يعرفونه مو؟ شيخ خلي الحكي وياي بعد ما مسمع واحد. توكل ابو مهند. ابو مهند تفضل. انا احاجيك على موضوع هذه دكتور، انت حضرتك صاحب بخت. الله يعزك. ما تطلب اختك الحرامية لفلان فلان، لا مستحيل. هذا الرجل سلوان والنعيمي والنداوي، هاي هذول جوقه مالت حرمله، مال حرمله، ناس توصل ناس. فانا يعني ان شاء الله بخفف منهم بعيد، وكل اللي جاوين السادة. احنا هسه سلوان. هو نداوي. حضرتك جنابك سلوان نطبقه وياك بهاي الراية لو نخليه خارج الراية والاجراءات القانونية ماشية بحقه. ليش؟ انت عارف ليش؟ صلاح شو يقول؟ مكور؟ ها؟ مكور؟ لا وجه السؤال، وجه السؤال. هو شلون راح الفصل؟ اقوم اطلع لك اطيحه. سيدنا مو محمد. لا مو هاي باكر. سيد سيد خلي الشيخ يسمعني، انا بس اريد اكمل لك. تفضل عيني شيخنا. هذا البيت انسرق مرتين، الباك مرتين، وانداس مرتين اهانه ترى، مو بس السحوتات، هسه مو على الفلوس، البيت اللي انداس مرتين عيب. طبعا. وبعدين انا اخلي سلوان وهم يودي وادم علي. شيخ لا تضمنون لي سلوان تقول بكفالتي انا راضي. اطبقه وياك. تضمنه باكر انت تقول هذا شيخ ولا مسوي حسن. تضمنه؟ يعني بعد ما يتقرب لها العرب. شلون؟ لا لا مو لا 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 اضعاف لا اضعاف لا اظن ما يتقرب لي ضعيف لاني سيدنا شو حكي؟ ايش هذا حكي؟ ضمنا ما يوصلني. دكتور دكتور يا محلو على باب هاي والله يا كرم. احنا سلوان دائما سلوان، انت مو ما تعرفه، انت مو ما تعرفه لا هسه لو انت ابو علاء، ابو علاء تعال اقعد هنا. مو يا شيخ عزيزي انا اعذرني من الاطالة وهاي، انتم صوتكم احسن من قرص منها. احنا شوي كذا منا وطلعوا منا، بس الشغلة شنو يعني؟ وين؟ وعليه اعتراف وعليه القاء قبض شيخ. تفضل ابو مهند عيني. احنا سلوان احنا لازم نوقف لك. لا قانوني شيخي عيني. انا سدد فصلك اتنازل عن زلمتك. على هذا شو اسمه؟ جاي علي جاي علي. هذا الجاي محمد. اتنازل على خاطر تقول السيد اسمعني. خالد هذا وين؟ اتنازل عن هاي شنو ابو فهد؟ هو ما يقول محترف على وقته هو، والسلوان بايق انا. فسلوان يقول حتى انا بايق. شلون تريد تفصل بعد ما تريد بعد ما يكتب حرام ما هذا الشيخ العم سلمان. هاي سلمان شيخي رايتك سيد على موت. هو قلنا سلوان. هاي هسه ظلت على 20 نفتح رايه على 20. لا ما عليه رايه طيحان 15 كله. هذا مصرف ثابت ما عليه ربع ما يجي بين الملك العباس من يطيحونه وروح عريب. لا شيخ شنو عمي؟ حل الراية سيد. طيحتوها كلها طيحتوها، امس طاحنا نراكب بالمراكب ويا سحلوقنا. توكل بالله، صل على محمد وال محمد. توكل بالله. يبيك شد كل الراية الراية. رايتك سيد حلو. ما هي؟ علي سلوان لنا علي صل على محمد وال محمد. دولة وعشائر إله. يلا سلوان دولة وعشائر إله مو خارج. عندنا الدكتور الآن رسمي. دكتور دكتور لا دكتور شيخ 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 كلها يا ولد بس برا الصف، بس برا الصف قبل لا تحل الراية. بس ولا مجال. خليه يعلن على سلمان دولة وعشائر. سلوان ما له شغل. بس سيدي شيخنا الجليل، شيخنا الجليل، انت شيخنا الجليل جاي انت على سلمتك محمد، على محمد سلوان لا له علاقة بفصيل ولا بطلاب ولا له. حكومة وعرب لكم. من هو سلوان؟ سلوان سلوان داوود سلمان. هاي سلوان داوود سلمان النداوي حكومة وعرب اذا دنتوا لكم واذا ندان هم محول. بالقانون بالقانون بالقانون. قال شيخ باوع قر الكاميرا علي يلا خاطر هذه موثقة، انا ما دورت بس هذه موثقة. سلوان ما عندنا شيء ولا مقاومين ولا هاي. القانون القانون هو يتصرف به، ان جابه جاب وما جاب احنا عمي ترى ما عندنا. يخلص روحه عشائر نجي واحنا ما حتى بالعشائر ما لنا علاقة. اذا هو مذنب شيخ شيخ. احنا الحكي خاطر يكون يعني مثبت. سلوان احنا ما مقاومين عشان يعني القانون اذا جابه هو يجيب كيفه. سلوان وغير سلوان. يلا توكل سيد. توكل بالله سيد. توكل توكل. احنا جايين على زلمتنا شو اسمه؟ محمد حسين. محمد حسين. يلا سيد. الراية ولا محمد المصطفى، علي المرتضى، فاطمة الزهراء، الحسن المجتبى، الحسين الشهيد، التسعة أولاد الحسين المعصومين، أبو الفضل العباس، أم البنين، رحم الله من قرأ سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرجهم واجعل عدوهم.